السلام عليكم، معكم منذر من قناة Infinite Gaming، واليوم رجعت لكم مرة ثانية في لعبة Samurai Jack. بصراحة هذه اللعبة مرة تمام. خلونا يا جماعة، والله انا متحمس. طبعا وصلنا هنا اخر مرة لما بغينا نضارب هذيل الجماعة، انزين. فاللي ما شاف الحلقة اللي طاف او الفيديو اللي طاف يضغط على هنا فوق. خلونا نستمتع يا جماعة، اضغط like، اشترك اذا انت ما مشترك في القناة علشان يوصل لك كل شيء جديد. طبعا من بعد ما تفعلوا جرس التنبيهات. انا متحمس كثير للعبة بصراحة. okay، هنا وقفنا اخر مرة، ما شاء الله عليش وقف، الله عليه. شوف المشية، حبيب حبيب، شغل نظيف، معصب، حواقبش. Alright. طبعا هذه اللعبة مثل ما ذكرنا قبل ان هذه اللعبة هي اصلا مجرد رسوم كرتونية كنا نشاهدها في التلفازي، ولكن صارت لعبة. I don't want to understand this. Why you mindy? Alright. Aku. أكونا. صوت واضح هيجي. Alright. الحين وش المطلوب منه؟ Okay. بنسوي skip لانه بصراحة ما اريد اشوف شكلك. خلونا ندخل في الجامد يا سادة. Alright. What are those? What are those? Okay. من هذا؟ حلو. حلو جو. حلو جوك. ما علينا، نسوي skip يا سادة. تعال. شكلك انت ما حد جلدك من قبل. Alright. Jack Samurai in the house. الله عليك، ما اشوف، لحظة. Alright. Yes. Easy. اللي بعده وامك وامك وامك، هذا كاميرته صعبة. تعال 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 تعال. Where? Whoa! Woo! No man, no brothers. Woo! شرايح اللحم. جزيتك جز يا ولد، جزيتك جز. لعبة. ووو. الله. اجي. سويتك بطيخ والله. سويتك بطيخ. ما شاء. ووو. اجلد. العب يا ولد. تمزح معاي؟ تمزح معاي؟ لحظة شوي. بجيك بجيك. Okay okay. Alright. Never mind. Never mind. Who next? Okay. وامك جاك next. Hello. My friend. Yo my friend. What's up? Okay, X. زين ليش ما يكلمني؟ شنو هذا؟ فتح لي قوة خارقة جديدة. Alright. خلينا نباشر. ايوه المشية السريعية. Alright. What are those? فين ال enemies؟ لحظة لحظة. Okay. Let's go. Let's go. اسمع صوت، اسمع صوت مشية. لحظة لحظة. The exit must be somewhere. Okay. ممكن يكون هنا. Oh! Who's this? Who are you? What's your name? Okay. Hugs. Ship. Okay، يعني السالفة فيها طعام. وانت We're ready. Your hair looks different. Okay. Alright. شنو هذه؟ Oh my God، حصلنا عليها. شل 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 شل. Okay. Skill fire. Used to learn and upgrade skills. Good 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 good. كثروا منه. كثروا من gold. Currently used to purchase gold and upgrade the repair weapon. Oh، اجلطني يا ولد، اجلطني يا ولد. لا تعصب لا تعصب، ما في داعي ما في داعي. بس اراويك skills مالي هذا الجديد، skills الجديد هذا، المهارات. اضربك بشويش. Oh my، سكمني بوكس. لا تضرب، لا تضرب حتى اعود. ايوه تتقحم لي ما يفيدك. اوه اوه. تعال يا القاموس. ووو What are those? Okay. Hello. Okay. Alright. There should be stand of Akko that control of the doors. Okay. آخرتها أعطاني شاي، قال لي اشرب شاي وأنت ساكت. طبعا في هذه اللعبة يا جماعة لازم تكسر أي شيء قدامك لأنه راح يفيدك كثير. طبعا لازم تهيئ نفسك لأن هنا فيه كثير من ال skills راح تحصل عليه، وهذا لازم يتعلم الأدب. أوه! Why why، لماذا هذا التصرف يا غلام؟ لحظة شوي، لحظة لحظة. Okay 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 okay، لحظة، أنا جالس أتعلم والله، جالس أتعلم. ما ووو oh my God، وش جالس يصير؟ وش جالس يصير بالضبط؟ جالس اتمردغ انا والله. Oh my God يا عمي، 1 في 1 ليش ما يخلص؟ Okay تعال. احترقت. ما يخلصوا ذيلا، ما يخلصوا. تعال تعال تعال. Okay last 3 piece، last 3 piece، last 1، last 1. تعال تستخبى لي. Oh my God، انت كذا عصبتها، عصبتها. Okay. فكرتهم خلصوا. اخليه يتعصب عليكم والله. لحظة. اجلط slice and dice in the house. اشبع. طلعت ما سهل حبيبي. اجلط والله خليكم خبز slice. تعال. حد يريد بعد الضرب؟ اوه لا لا لا. أو! ليش كذا؟ ليش انت عنيف؟ انا بوت. Oh my God، اللي يجلس تحته ما يتاثر يا شباب، اللي يجلس تحته ما يتاثر. سكبني بوكس، سكبني بوكس. Oh my God، خليها تعصب، خليها تعصب. كيف يعصب؟ لحظه لا، بطلي شعرش. تعال. Ouch، انا ميت، انا ميت، انا ميت. لا. Okay لحظه، هذا قاعد سويش يعني معصب تو كذا. اوف، تبطلت شعرها، تبطلت شعرها يا ولد، تبطلت شعرها وعصبت. اجلد اجلد يا ولد. Oh my God، هذا طلع يموت، فكرته ما يموت. Ladies and gentlemen, welcome to the زعيم. What are those؟ Ouch، يا الله. ايوه ايوه، بص حضرتك، بص حضرتك، عصبتني. ها والله. تعال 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 يا حيوان. Woo! Slice and dice in the house man. Alright، ما هزمنا انا اريد هذا اللي فوق. كيف اطلع فوق يا جماعة؟ Okay، ما علينا. I will coming for you. I will come for you. Don't worry sweetheart. وش هذا؟ Okay، وش هذا؟ هذاك ال شو اسمه، الحرز. اوه، خلونا نتابع بالمشي. Alright، نشوف ال skills اللي موجود. Okay، فهمت فهمت. Okay، let's go. Oh. What's next? Jack Dad want me make sure you got this. Oh, she gave me diamond. Oh my God. You are so sweet, so sweet. مثل ما اتفقنا يا شباب، اي box قدامك. والله اني ما شفتكم. One by one brother. Oh. Oh. شيل علي، شيل علي. Okay، بتعصبوها، فتح شعرها. Woo. اجلد يا ولد شعراتك يا ولد، تسلم لي. ركضتك السريعة. Okay، في شيء هنا كنا سوف ننساه. Okay، انا متدمج، فكيف ممكن اني اسوي cover؟ Okay، لحظة لحظة. ول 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 ول، سمعت صوت هذاك السكين المتحرك. انا احتاج الى self revive، self revive. Okay، فتحوا لي هذاك المسمى، ال equipment. Okay، some ranges weapon required. Okay، يعني المقصود من كلامهم شباب ان انا سوف احتاج الى Okay، thank you very much. لكن هنا في فوق شفنا شيء. طبعا نحن قاعدين نركب باستخدام العظمان الميتة من وراء الحيوانات اللي مرضغتهم انا. Okay. Oh my God, what are those؟ اي في حيوانات. Okay لحظة. Okay، حان وقت الاستخدام. Okay، اجلد. ايوه لا تتحرك. هاي حبيبي مسماي انا. لا لا تتحرك، لا تتحرك. اجلد. ايوه اخر واحد، خليك cute. Oh my God خسرتني. تعال اللي فوق. Woo. والله العظيم متمرن ترى الرجال. Okay، انا اريد حياة، انا ما عندي حياة. كيف ممكن احصل على حياة هذا المكان؟ اوه والله عرفت ان هذا حياة. طلعت اني espresso man. I am the legend. Okay ما علينا، ال legend بيطلع منك. Oh my God، ouch. Okay primero. Okay من هنا بيطلع. حلو، شنو هذا؟ الله، اهدوني الكثير من البوكسات. Okay، يعني يريدني اروح تحت الحين. يعني ما فتحت لي ال box من اول والحين تريدني ارجع تحت. طبعا انت ممكن تروح ممكن ما تروح، بس انا بروح لان انا ما عندي شو اسمه. الكثير من المهارات. اوه jewelry، والله فتحوا لي اشياء ممتازة. هذا ما فتحته، ف yes ليش لا. ادي له نقزه يا ولد، ادي له نقزه يا ولد، ادي له نقزه. oh my god، oh my god، oh my god. Cadet Clownfish. اوه Samurai Jack in the house. ايوه من هذا، من هذا. تن تن ترتن تن ترتن تن ترتن تن تن ترتن ترتن تن. okay ايوه. وامك ده ساموراي. What are you doing here? Yes. Jack in the house. Chicka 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 remix. Okay, we have come long way from that bar, baby. Okay. Your formerly for another friend got what you need. Step into my shop and check out. Okay, يعني الصاحب عنده دكان. Hot water, hugs, beer. وامك هذا طلع مسمى يبيع المولوتوف. هذا تشتري من عند الاغراض. هذا hot water مو اريد الا اخوي. ممكن اشتري هذا. okay sold out. انا عندي فلوس الكثير، الكثير من الفلوس. okay ممكن هذا يفيدني. هذا اشتري هذا. ممكن اشتري هذا. القروش. Oh my god, it will cost me a lot brothers. ولكن انا I need this and I need this and I need hot water. لا اله الا الله. ليش hot water غالي؟ هحيد الماي رخيص. The exit must be somewhere. ما كان قصدي. okay يا شباب، يعني اللي يضغط اللي يضغط L3 يعصب هذا الجاك ساموراي ويسوي لكم اللقطة الخارقة. Alright. واللي عنده اي استفسار عن هذه اللعبة please write me down below. سوف اجيب على كل اسئلتكم. ولا تنسوا تضغطوا like للعبة اذا عجبكم، واضغطوا like لي انا اذا عجبتكم. okay من هذا العروسة؟ هلا والله. هذه daughter Jack. I saw a large shadow okay figure had to top of the mountain. Jack might be Akko. I have to go. So be careful Jack and please take this. Take. اعطتني ليمون. Why you mindy? Okay وين اروح؟ Alright. اجلد يا ولد، العب العب. والله اني ما تمزحي، والله اني ما تمزحي. اجلد. Slice and dice. اوه خوفتيني. تعال ابو، تعال هنا. ما قايل لك انا، ما قايل لك لا تطلع الحين، ما قايل لك. Learn new skills. okay لحظة اسوي learn new skills. okay شنو هذا؟ شنو هذا؟ هذا skills. Okay. Okay. Alright. شوفوا كيف يعني skills مال بوكوس. Okay هذا يريدوني ادفع 5000 عشان احصل skill يا ساده، وانا عندي بس 3030 skill. Okay يعني انتم لازم تركزوا انه في اشياء مهمة في هذه اللعبة، ما كلها بس تعالوا واضرب. فهمتوا كيف؟ فهمتوا كيف يا حبايبي؟ هذا وش؟ Okay هذا بالسيوف. هذا ال skill اللي بالسيف. Okay هذا لازم okay بدفع 1000 ولا ما يصير؟ Okay. الحياة كيف اموره؟ يريدوني ادفع 1000. okay هذا شوفوا هذا يا جماعة، شوفوا هذا اللي هذا اللي كان bubbles، هذا اللي لما تاخذوه يعبي لكم الحياة full. طبعا انا oh my God، oh my God، look at this، حشرات. يا حيوان انت وهو، هاتولي البيف باف، القوة الخارقة. شوفوا هذا اللقطة، شوفوا oh my God، شوفوا هذا ضربة القاضية. yes، oh my God، ضروسش باللون الابيض. okay what are those؟ What are those man؟ Oh my god، الحين عرفت ليش لازم اتعلم ال skills الجديدة. طيب يا جماعة، هذه كانت الفيديو لهذا اليوم، اتمنى انه عجبك. اضغط like وشارك وفعل جرس التنبيهات عشان يوصل لك كل ما هو جديد. الى ان نلتقي في فيديوهات ثانية، سلام. How heavy is that? Light work with the bass on the track on my